السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة نور اللايف. مرحبا بكم في متابعة الفيديوهات ديالي. نتمنى تكون تتنال اعجابكم ونتمنى الاكثر تكونوا تستافدوا منها وتجربوها اولا وتستافدوا منها. اليوم بعيدا عن الماسكات ويعني وصفات التجميل ويعني التداوي ديال اللي تنعالجوا يعني الجلد ديالنا او البشرة ديالنا. اليوم بغيت نستغل هاد فرصة اللقاء ديالي بكم في هاد الفيديو ونقدم لكم واحد الشاي او واحد المشروب طبيعي انا تنستعمله دائما ويوميا في عند اقتراب فصل الشتاء، يعني تنبقى نستعمله خلال مثلا فصل الربيع الصيف، احيانا مره تنستعملو تنشربو تنستعملوش، يعني ما تنشربوش يوميا، ولكن مع اقتراب فصل الشتاء تنعرف بان فصل النزلات الكحة السعال تنحاول نشرب هذا المشروب يوميا، وبعض المرات تنبقى نشربو 3 مرات في اليوم لان تنعرف الفائده ديالو. اذا هذا المشروب كما قلت لكم راه المشروب باش لعلاج او للاستعداد لذاك نزلات البرد الشديده. اذا على بركه الله بلا ما نطول عليكم، الشاي او المشروب هو يعني خليط من الزنجبيل الطري والروزماري أو إكليل الجبل والقرنفل أو المسمار والعسل. العسل يعني مسألة اختيارية، الناس اللي ما تتحملوش المذاق المر أو القوي ديال هذا الخليط اللي هو الزنجبيل والإكليل الجبل والقرنفل يمكن لهم يضيفوا ملعقة أو حسب الذوق، يعني أو ملعقتين أو ديال العسل. والناس اللي ما عندهمش مشكل يعني بحالي انا مثلا نستعملش ضروري العسل، مع العلم ان العسل كذلك يعني يعتبر يعني من المكونات ديال هذا الشاي، يعني حتى هو راه مضاد لذاك النزلات ديال البرد. العسل يعني حنا تنعرفوه بانه تيدخل في بزاف ديال الوصفات اللي تيستعملوها الناس لعلاج نزلات البرد والكحة والسعال، ويعني كاع داك الجراثيم اللي تصيب الرئتين. اذا على بركه الله نقول لكم المقادير وكيفاش نحضر هذا الشيء. انا خديت واحد القطعه، عاده يعني تناخذ واحد القطعه ديال الزنجبيل الفريش طري. وفاش تنحضر الشاي يعني تنحضروا اليومين او 3 ايام تنشربوا، يعني تنحضروا مثلا اليوم تنحضر واحد الكميه اللي هي نشربها اليوم وغدا وبعد غدا، يعني خلال 3 ايام فقط، يعني ما تنبغيش نحضر لمده طويله. ومن بعد عاوتاني من جديد فاش تيسالي لي تنعاود نحضر شيء اخر، يعني نفس الشيء. اذا انا خديت قطعه ديال الزنجبيل، ها هي، سمحوا لي ما كنتش ندير الكاميرا على تناخذ هذه القطعه هذه. عاده يعني تنغسلها، تنقيها من هذه القشره الصلبه. دائما حنا تنقيو هذا الزنجبيل. بزاف الناس اللي ما تيحيدوش القشره، انا بصراحه تنحيدها تنقشرها. تنقطع هذه القطعه هذه مثلا غير هذا المقدار راه كافي. الا بغيتي يعني الا بغيتي تحضر الشاي ديال 3 ايام هذه القطعه هذه راه كافيه، لان الزنجبيل اللي هو الطري راه قوي، يعني ما محتاجينش نكثروا بزاف. اذا تناخذ هذه القطعه هذه تنغسلها، تنقطعها قطع صغيره وتنطحنها في الماء. تنطحنها وداك الماء ديالها اللي تنحصل عليه تنضيف له ملعقتين ديال اكليل الجبل. يعني هذا المشروب او هذا الشاي راه غادي تستافدوا منه بزاف بزاف بزاف. تنصحكم تشربوه، تنصحكم ما تستناوش حتى يعني تجيكم داك النزله البرد. من الاحسن ومن الافضل تستعملوه كشاي، بما اننا حنا اصلا بزاف الناس يعني اللي تيشربوا الشاي اللي هو شاي النعناع والشاي يعني الاخضر او الشاي فقط، ماشي ضروري النعناع، خصوصا في هذه الفتره ما تيكونش النعناع مزيان. اذا عوض ما نبقاو نشربوا ديما غير داك الشاي ديال الشاي الاخضر مثلا، من الاحسن يعني نعوضوه بالشاي اللي هو نتعالجوا به في نفس الوقت، الشاي ديال الاعشاب. وبزاف ديال الانواع ديال الشاي اللي تنعالجوا بها، خصوصا يعني مع اقتراب فصل الشتاء. فماشي ضروري نبقى ديما نشربوا داك الشاي يعني وفي نفس الوقت راه حنا تنبدلوا، يعني تنغيروا شويه. وكذلك تنحاولوا نيت نعالجوا نفسنا او نستعدوا لذاك النزلات اللي تتصيبنا، واحيانا تتكون نزلات شديده. يعني راني جربتها، يعني النزله ديال البرد اللي تصيبنا والكحه والسعال راه يعني الانسان اذا نرجع نقول لكم المقادير شنو هي. هاد القطعه هذه تنستعملها فقط، هذه كافيه انا بالنسبه لي باش نقطعها. تنطحنها في الماء ونغليها
طبعا غادي نزيد المقادير الاخرى، انا غير تنقول لكم المقدار ديال الزنجبيل الطري. من الاحسن الناس كاينين بزاف الناس اللي تيستعملوا الزنجبيل اللي هو البودره، انا ما تنستعملوش، يعجبني هذا الزنجبيل الطري، تنحس بانني غنستافد اكثر من الزنجبيل، لان هذاك الطري ما تنعرفش، لان غالبا فاش البودره يعني ديال الزنجبيل ما نعرفش، انا تعودت انني نستعمل هذا، لان هذيك البودره مثلا اولا تنحس بها بحال بردات المفعول ديال ما بقاش قوي، ما عرفتش انا من هذا الاحساس ديالي، يمكن نقدر نكون غلطه، ولكن عاده انا تنستعمل هذا دائما، يعني من سنين وانا تنستعمل هذا الزنجبيل هذا. اذا هذه قطعه قلت لكم يعني تنقشرها، وبيان سي طبعا تسمحوا لي طبعا نقشرها نحيد هذه القشره هذه، وكما قلت لكم بزاف الناس ما تيبغيوش يقشروها، تيخليوها بالقشره ديالها لانها ما غاديش تاذيهم، ما غاديش تضر. اذا غادي نقطعها ونديرها نطحنها في الماء، تنغليها يعني لمده 5 دقائق، ومن بعد ما تتغلى وتنشوف الماء يعني اصبح يعني ولا اصفر شويه، طلق داك اللون ديالو الزنجبيل، 5 دقائق كافيه. عاد تنزيد انا هاد روزميري او اكليل جبل، تنضيف مقدار ملعقتين للقطعه بحال هكذا. اذا ملعقتين راه كافيه الاكليل جبل. كاينين الناس اللي تيديروا الاكليل جبل يعني الاوراق اللي هي الطريه، انا تنستعمل هذا، فإلا استعملتوا الاوراق الطريه راكم ما محتاجينش تغليوها بزاف، لان الاوراق الخضراء او الطريه بمجرد ما تتحطها تتوضعها في الماء المغلى لبضعه دقائق راه يعني تتصافي، راه المفعول ديالها راه يعني تلقات داك المفعول ديالها في الماء، يعني راه جاهز داك الشاي باش تشربوا. ولكن الا استعملتي الاوراق الجافه فمن الاحسن يعني تعطيها وقت يعني باش تطبخ تغلى مع المقادير الاخرى. اذا ملعقتين من روزميري او اكليل جبل كما تنسميوه باللغه العربيه، قطعه من الزنجبيل الطري مقطعه ومطحونه في الماء اللي تنزيدوا عليه الاكليل الجبل او روزميري، تنزيدوا مقدار ديال 7 ديال الحبات ديال القرنفل او المسمار، ها هو، نتمنى تكونوا سمحوا لي راني ما مقابلاش مع الكاميرا مزيان. القرنفل او المسمار تنزيدوا مقدار 7 ديال الحبات، الى مغلى قطعه الزنجبيل. انا تنبقى نكرر بالعاني باش عمدا يعني تنتعمد نكرر باش ناكد على يعني على الوصفه اللي تنقدم. وملعقتين ديال اكليل جبل. اذا هادو كلهم تنطبخهم مزيان كما قلت لكم. الا استعملتوا اكليل جبل اللي هو الاوراق الجافه راكم خصكم تطبخوه مزيان، يعني بمجرد ما تطبخوا هذا 5 دقائق زيدوا هذا باش يلاه تيطبخ مزيان وتيطلق المفعول ديالو. الا استعملتوا الاوراق الطريه لا داعي باش تطبخوها بزاف، يعني الدقائق الاخيره، يعني مثلا 4 دقائق الاخيره ديال الغليان ضيفوا لها واستينوا واحد 4 دقائق وطفيوا عليها راه كافيه، 3 دقائق كافيه. وطبعا تنغطيو داك القدر او داك يعني داك الكاسروله اللي طبخنا فيها تنغطيوها باش داك البخار يبقى، باش نحافظوا على داك اذا ملي تنحضروا هادو تنطبخوهم، ملي تنطفيو عليها بعد يعني 10 الى 15 دقيقه تنطبخوها في نار هادئه، يعني الغليان يكون على نار هادئه. بعد 10 دقائق راه غادي نطفيو عليها الى 15 دقيقه، يعني راه بزاف 15 دقائق بالنسبه لي انا، 15 دقيقه يعني بزاف، 10 دقائق كافيه. عاد تنزيدوا ملعقه العسل حسب الذوق بالنسبه لكم نزيدوها، ولكن من الاحسن طبعا تنزيدوها في الكاس اللي غادي نشربوا، لان الا زدناها في هذا الكاس هذا الكبير داك الشاي اللي حضرنا ديال 3 ايام ما يمكنناش نزيدوا العسل هنا. احنا من بعد ملي غادي نسايلو غادي نحطوه في الثلاجه، الا حطيناه في الثلاجه طبعا غنحتاجو منين نبغيو نشربوه غادي نسخنوه. الا سخنا حنا كنا تنعرفوا باننا العسل ما تنسخنوهاش، اذا داك القدر ديال الشاي اللي حصلنا عليه ما غاديش نزيدوا له العسل الا حنا كنا تنفضلوا نشربوا الشاي بالعسل. طبعا هذه راه باينه لان غير تنبقى نهضر في شي تفاصيل يمكن نتوما عارفينها طبعا. اذا داك الشاي اللي غادي نستعملو بحال مساله السكر، سمحوا لي الا هضرت في هاد يعني في هاد الامور اللي نتوما عارفينها. اذا هذاك الكاس اللي تنشربوه هو اللي غادي نضيفوا فيه العسل. داك الشاي اللي استعملنا ها هو غادي نحافظوا عليه، غادي نغطيوه ونديروه في الثلاجه، نقدروا نشربوه لمده 3 ايام. هذا الكاس باش نقول لكم انا تنشرب كاس 3 مرات يوميا، يعني كل مره تنشرب كاس مثلا في الصباح هكا. بعض الناس ما تيبغيوش يشربوا داك الشاي هكاك قبل 12 يجيهم شويه، بزاف الناس ما تيبغيوش يشربوه قبل 12.
اذا مثلا هكا منين بعد الغداء نشرب كاس، في العشيه هكا مثلا نشربوا كاس، وبالليل قبل ما ننعسو نمشيو نشربوا الكاس الثالث. يعني المهم يكون القدر نشربوا 3 ديال الاكواب صغيره. يعني هانتوما شوفوا اللون ديالو، هو هذا الخليط ديال الزنجبيل الطري، روزميري او اكليل جبل، والقرنفل 7 حبات. انا هنا راه ضفت العسل، ملعقه صغيره ديال العسل راني ضفتها هنا، صغيره جدا يعني ماشي بزاف، باش نشربوا بالليل دابا يعني دابا المساء. والبقيه انا غادي نحافظ عليها في الثلاجه باش نشربها لمده 3 ايام مثلا. واخا هذاك راه كميه بسيطه صغيره ما غاديش تقدني، انا غير تنقول لكم باش نقول لكم بان راها تنستعملها ل3 ايام، ومن بعد ملي تيسالي الشاي تنعاود نحضر واحد اخر. اذا نرجع نقول لكم بان هذا الشاي اللي هو المكونات ديالو الزنجبيل، اكليل الجبل، القرنفل، راه شاي رائع جدا باش نستعدوا لفصل الشتاء، فصل نزلات البرد والزكام وداك الكحه اللي احيانا تجينا شديده وتنتعذبوا وتلجؤوا الادويه، نمشيو للصيدليه نخسروا الفلوس. وبعض المرات بزاف د المرات يمكن نتوما راكم متفقين معي، بزاف د المرات الادويه ما تنحسوا باننا ما استفدناش منها. يعني واحد السيرو، واحد الحبات مثلا ما تنستافدوش، تلقاو بان يعني تتبقى تشرب الدواء، تنبقى شحال من مره انا تنبقى نشرب الدواء ما تنستافدش، تنحس براسي بحال راه باقا يعني الكحه باقا نازله فيا، يعني تنتعذب. فملي تنكونوا حنا استعدينا لفصل الشتاء، استعدينا لهاد النزلات قبل ما نتصابوا بها، بهاد شرب هاد الشاي او بتناول هاد الشاي راه حنا تنكونوا تجنبنا اننا داك نتصابوا بداك الزكام او بالحده. يعني على الاقل تنقصوا من الحده ديال داك النزلات، وفي نفس الوقت تنوفروا فلوسنا، وفي نفس الوقت راها صحيين. يعني احنا مقارنه مع الادويه اللي تناخذوا بعض المرات غتعالجنا، واخا نعتبروا بانها تتعالجنا، ولكن حنا راه يعني بالمقارنه مع التداوي بالاعشاب الا كنا تنعرفوا نستعملوها وبطريقه يعني غير مبالغ فيها بحال هذا الشاي، بالعكس نستافدوا منه سواء على المستوى ديال اننا نعالجوا نزلات البرد او كشاي. يعني راه تيفيدنا في بزاف ديال الحوايج. حنا تنعرفوا بان الروزميري او اكليل الجبل الفوائد ديالو راه ماشي فقط لنزلات البرد، فوائد اخرى انا ما بغيتش نذكرها لان الفيديو اللي قدمته هو فقط لنزلات البرد. تنعرفوا كذلك بان الزنجبيل ماشي فقط لنزلات البرد، يعني راه بزاف الزنجبيل مثلا الناس اللي عندهم حاله تقيؤ راه هو تيعالج داك حاله التقيؤ. الزنجبيل كذلك الجهاز الهضمي راه مزيان. الزنجبيل للدوره الدمويه والفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى، ما يمكنليش نذكرها في هذا الفيديو. القرنفل معروف او عود المسمار معروف، الناس اللي عندهم نزلات البرد او لتنشيط الدوره الدمويه، او كذلك الناس اللي عندهم ضيق التنفس يبقاو يشربوا المحلول فقط، يعني تيرقدوا القرنفل، هذه معروفه، حبات من القرنفل، او حتى لذاك الالام ديال الحنجره اللي هي تسببها طبعا نزلات البرد الكحه الشديده تسبب لنا الم الحنجره، فالقرنفل معروف. العسل غني عن التعريف، العسل الطبيعي طبعا ماشي العسل لهذا. فاذا انا قدمت لكم اليوم الشاي، تنتمنى فعلا تجربوه عوض ما نبقاو ديما نحضروا داك الشاي اللي هكا الشاي اللي تنعرفوا ديال الشاي الاخضر. من الاحسن مع اقتراب فصل الشتاء تنتمنى وتنصحكم تشربوا هذا الشاي يوميا، وراكم غادي تفكروني. وبالتوفيق ان شاء الله، ونتمنى للجميع سلامة الصحة. الى اللقاء في فيديو مقبل، مع السلامة.